المتتبعين الكرام، السلام عليكم. كي درتو؟ لاباس عليكم؟ ياك نتوما هانيه؟ كيف احوالكم؟ واش بخير وعلى خير؟ ولله الحمد. واليوم ان شاء الله راه قال لي تهامي نلوح شوية د الغبار، حاشاكم الفصه، قال لي لوحي لها الغبار باش نعاودو نحشو. راه حشيناها ياد، قال لي باش تعاود تنبت نسقيوها. دابا لوحي لها الغبار باش نعاودو نسقيوها. قال لي يا ودي ها هو هي الحماره quatre-quatre، قال لي هي quatre-quatre راه كلفتك ب quatre-quatre باش تهزي حاجاكم الغبار. ها انتم غتشوفوا معايا، راه غادي نمشي نعمرها دابا. ها هي quatre-quatre والزنبيل، ها هو الزنبيل اللي قلت لكم، ها هو راه غادي نهزو به حاجاكم الغبار. ها انتم دابا غادي نديو هاد الغبار نروحو للقصة. يلاه مهدي اجي جرب الحماره، يا اجي نمشيو نخويوها. يلا زبيل غادي نمشيو نخويو لهيك. الرا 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 شسا شسا الرا دور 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 الرا. كتعرفوا على نبت الحرام راه كتبغي تمشي الرا. ها انتم كيف ما شفتوا المتتبعين ديالنا، راه جبنا يد واحد شي 5 الزنابل ولحناهم. ها انتم كيف ما كتشوفوا، دورا ولدي الكاميرا وري لهم المتتبعين ديالنا. نديو له هذيك اللي انتم دابا غادي نخويو هاد الزنبيل. جر اجي مهدي جر معايا، اجي بان الله يعطيك الستر. نفكوها. يلا ها انتم كيف ما شفتوا هاد البلاصة زعما فيها الزيتون وزرعنا فيها الفصه. ها انتم كما شفتوا فيها الزيتون، راه مازال ما حيدناهش. يعني قالك عمي راه باقي شي شوية خاصو شي نحيو لها الغبار كما قلت لكم. دابا غادي نمشي نشوف واش غادي نزيدو ولا بركة، زعما راه خير الله اللي لحنا. غادي نمشي نشوف التهامي اش كيقول، نقول له ودي واش غادي نزيدو الغبار نلوحو ولا صافي. يعني هو اللي غادي يجي يزلعو، انا غير حطيتو له هنايا وهو اللي غادي يجي يزلعو. فزعما الانتاج ديال الغبار كيجي زوين صراحة الله. يعني هادشي اللي كانوا جدودنا اللي كيلوحوا للفلاحه شحال هادي ما كان لا مكري لا الملحة، فزعما الغبار هو اللي كانوا كيلوحوا للبحاي، كيلوحوه للشعير، كيلوحوه لاي بحيرة، اي بحيرة اي حاجة كيلوحوا لها الغبار. سبحان الله العظيم راه كتعطي انتاج. قالوا لك الناس ديال الزمان الغبار يعطيك الخبار. فهذا الفصه حشيناها من شحال هادي وشربناها، ودابا غادي نلوحوا لها الغبار. وهذه عاد تحشات، هذه عاد حشيناها عاوتاني ويبسناها، دخلناها للكوري حتى هي ان شاء الله غادي نسقيوها. هذا ما كان. غادي نمشيو دابا، غادي نعمرو عاوتاني واحد فياج اخر نزيدوه. قال لي تهامي زيدي واحد الفياج، غادي نمشي نجيب واحد الفياج اخر ان شاء الله ونتلاقاو باش نزلعوه. شا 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 السلام عليكم. عليكم السلام مشاهدين، السلام عليكم. سمعت عنا مولي الحال، كلشي بخير وعلى خير، اللهم لك الحمد. ايوا يا اخي لا نخدم شوي، انا خدمت لا لا شوي ماشي غاسوساي غادي نكنقح غادي نموت. لا لا غادي نوحلخ. لا غاتعافر ان شاء الله، الا الخير ان شاء الله. لا الخير غادي ربي يرزق ان شاء الله. اش كاينين دغيني غاستيني يا دادا مش خاد يا دادا مش شاور اختك والو ني دخل اش ملان ولا دا مداوي حتى لهديتي واش شاور لهديتي وريتي كيوي. المتتبعين هاد الراجل غير تيكذب، قال لي ذاك النهار اودي غير سالينا العشوشه والبني. ايوا طاحت عليا الحجره، راه ديك الحجرة بالسبب ديالها باش مرض. لا لا لا، عاد ان شاء الله راه ما كاينه لا صراص لا والو. بدي ورق ان شاء الله. لا. راك منوق الحج. شوفوا شوفوا ان شاء الله. الحاجه حاجة خدوج، حاجة خدوج. ما غاديش يبقى شيبان TV، غادي يبقى الحاجة خدوج. واسمعوا يا المتتبعين ان شاء الله. ايوا راه كنتعاون انا وياه. ايوا الساعة قال لك الراجل باغي يدير 4 العيالات. لا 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 لا، ما كاينش 4. لا لا، الله يستر داخل انت ربي وإنا ان شاء الله صافي العمر. سبحان مبدل الاحوال. هو البارح قال لك يتزوج، اليوم قال لك غيديني للحج. ايوا شكون بحالي؟ لا لا، استغفر العمر ربنا. ايوا لا حرمان من ذاك المقام. هذا من صحيت وخامن مادام يد ربي وخامن يد جماله ونم يا ربي امين. ايوا ساعة من السوايع. ايوا الله يخليك حتى انت صحيحتك راجلي. لا لا لا. ايوا انتما هاد الدقري خاص الغباري الفصه راه عيدنا زايد من البركة. زايدة تزرد فيها الجنة تفرش ان شاء الله. هذا تيغمس غبار وجريس هذا يضر وجريس شي 10 ايام يبداو وجريس لا خدمتي طازة. لا يدار وجريس. هذا يتعدى بنا ونغامو تا يتعدى بها بالفصه خاصها تغمس الغبار صافي الطرق. ايوا قولها للمتتبعين باش يفهموا. يعني الغبار كما قال لكم تامي راه يعني كيغطي الفصه من السمراء. يعني السمراء كتيبسها وكتحرقها. الغبار كيغطيها. الغبار دائما الفصه من هنا لقدام. دابا اللي عنده شي فصه يدير ليه الغبار، الا ما دارت الغبار راه كيقلبها السمراء كتقلبها كتحرقها. تغطى بالغبار باش غادي تصفى ان شاء الله. من هنا ان شاء الله شهر 2 راه ما عندك عاوتاني حش اعطي. ايوا ان شاء الله داخل حيو ربي حيو ما كان نسلم ان شاء الله. غلوقني رحمه خشان الرحيمان شونزار ان شاء الله. تغودا الوقت شوي ان شاء الله، تغير تغودا الوقت لا تغودا بارك الله. اللهم لك الحمد، الحمد يا ربي نشكرك منا يشفى منا يشفى. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. ولا اني ان شاء الله نتمنى لان بنادم هو هذا لا يترمع شوية الزايد الوقت واخا الطوطي وانتي زيتي الطوطي زياد الطوطي زياد ان شاء الله. داخل توصلني ثلاث الرمغي شاشال لا لا يعني ولا بدا ثلاث على بدا نقدمن لا توطي زيتي لا توطانيا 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 ولا الناس كتعطرتي ثلاث برما غزاجة ولا بدا ولا بدا. والله يرحمنا. هذا هو متتبعين نتجاو الماء ان شاء الله. هذا الماء هنا ان شاء الله رده امهدي اما ديتش مثلا تسدي واه جا وقال لنا شي يقزعني ومشى. ها هو كاع ما هز حتى بلا. واياش هذا الراجل وكيفلت من الشغل. يا اش غنديروا له؟ يلا نمشيو نخويو هذا الفياج عاوتاني باش نتلاقاو ونمشيو نجيبو داك واحد تبنلوه على النواله. لا ها انتم كيف ما شفتوا المتتبعين دياولي، انا مشيت جبت التبر باش نلوحو على النواله كيف ما قال لي التهامي. ها انتم هو قال لي فاش تسالي سميتو الغبار حاشاكم جيبي التبر باش نلوحوه على النواله. ها انتم كيف ما شفتوا ها هو جبتو بالحماره، درت لها استكنان وجبتو باش نلوحوه على النواله ديال النعاج. ايوا حنا غادي نشوفوا واش غادي يعطينا شي هديه كما قال ولا غير كايلهينا بقزيعن. ها انا غادي نعطيك الهدية وحنا غادي نشوفوا كيف دايرة هاد الهدية. يلا ها انتم غادي نشوفوا دابا نحطوا هاد شو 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 احنا غادي نحطوا دابا هاد سميتو هاد الخش باش نلوحوه على النواله. احنا تنخويو انا ومهدي. خويا ولدي خوي هكاك ما نقلبوش كاع مهدي السكنان الا بغاو يتقلبوا. رزمي السكنان اخ لا عمر كاع سليم. هانتوما دابا غادي نغطيو النواله بهذا سميتو من بعد ما ساليناها في البني ودرنا لها الميكا. دابا حنا غادي نغطيوها بهذا السبن. هذا تدو غاتيه رشا رميت كنا غادي يجرب. حل هذاك حل. ندير غير خنوات. ها ندير خنوات وهذا الكلام ربي. احمد تزوجوا هاك وبعد كده يا عمي ثبت فوق السنانه. ها او بعد كان سكينة كما اكنون. الله. اذا ساعتنا ورا ونتدوغ الحج ورنطراح. لا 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 الحج لا ان شاء الله غتبع. اصاي يشمل. بعد الوراق ديال الراس. من الوراق. ديال l'assurance. ديال l'assurance. الا دغيا نخدم الا l'assurance. خدمة علينا. ها؟ ها؟ يلا. جي. انا الا انايا. انا الا انايا. صافي. زيد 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 دير دير كلشي نيك. ايوا خلاص. لوحو كلشي باش غادي يتيك الميكا. زيد زيد زيد. زيد. طير مزيان. انا زل عاود زيد زل عق. دير الارض خنتين هات. شوف غوري. قلت لك خنتنا تاكل سميتها. هانت. راه صافي. سير زيد زيد زيد. عقا. زلع زلع. صافي زيد. صافي عيط ريح مرات ماشي تاوي. صافي يلا. ها انتم كيف ما شفتوا بعد ما قدينا النواله درنا لها الميكا، ها هي كما شفتوا قدينا النواله للنعيجات. ها انتم هو دابا النواله ها هي الثلاث. ايوا نشوفوا هاد السيد اش كيقول، واش غادي يعطينا شي حاجة بصح ولا غير كيقطع علينا الكذوب التهامي. يلا ايوا حنا سالينا النواله. ها هو التهامي قال لي غادي نمشي نجيب لك ديك الهدية، بلاتي نشوف واش من هديه غادي يجيب. ها هو داك جاي. السلام عليكم. تهامي. صراحة نعدوكم. دابا ونخلف ان شاء الله الشلة بإذن. ايوا ودي التهامي ما بيناتنا شي. علاش عذبتي راسك؟ شنو جبتي بعدا؟ جبت لك واحد الهدية كبيرة كبيرة. هذا واقيلا ما يكون غير شي دبليج، الله اعلم شي دبليج هذا ولا شي. بسم الله تصمتو الكتاب. ها اخا ما تتظنون. واش هادشي دابا؟ هادشي المتتبعين على من كنت كنضرب تماره ونبني والحجر. l'assurance نتاعنا انا شريت l'assurance نتاعنا. والله غاتاش بغيت تفرغ حتى في الليل حتى نايد هادي المتتبعين ديالي. اش هادشي كيسحب لينا؟ واش شي دبليج واش شي حاجة كبيرة؟ جاب لي راه يبيض 40 ريال. يا المتتبعين خليتكم على خير كنتو شي غير. المتتبعين ديالي تبقاو على خير حتى الغدا في اليومية جديدة وروتين جديد وضحك اخر ان شاء الله. راه غادي نمشي نتبعو نشوف هاد الراجل اللي ضحك عليا راه يبيض 40 ريال. بسلامه غادي نمشي نتفاهموا. الله يعاونكم.